سلام حبيباتي، صحة رمضانكم، نعاد علينا بالصحة والهنا ان شاء الله، وربي يتقبل منا. اليوم حندير معاكم بوراك تاع الدجاج ب la béchamel و fromage. عندي خديت هنا un suprême تاع ال poulet اللي هو blanc de poulet نص، اللي ما عندوش يقدر يدير deux escalopes، حبيبه صغيرة تاع بصل نرحيهم كيف كيف، هكذا حطيته في المقله تاعي، ندير عليه زوج مغارف زيت، نزيد شوية فلفل كحل، منكتروش، شوية سكنجبير، الدجاج يحب سكنجبير، نزيد عليها شوية جوز الطيب هكا شوية ما نكتروش، زدت عليها شوية تاع توم ناشف، اللي ما عندوش توم ناشف يدير سناتو، ونحطوه يتقلى على النار. دوك حندير la béchamel تاعي، ناخدو deux cuillères تاع فرينه، OK، ندير معاها مغرفه صغيرة تاع الملح، نزيد معاها كاس حليب بالعقل بحال هذيك الفرينة تاعي باش ما تتغسليش لداخل، ما ديرناش دوك les grumeaux، عندنا ال béchamel lisse. كاين اللي يحب يقضي la béchamel ماشي مع 20 غرام تاع زبدة، غير فيها زبدة ومن بعد يزيد عليها الحليب سخون. انا ما حبيتش parce que علاه حنزيدو نقلو البوراك تاعنا، ما نحبش يكون فيها بزاف لبن. هكا حتى نكمل كاع الكاس، نزيد عليها جوز الطيب، juste شوية ما نكتروش، ها بيشاميل تحب جوز الطيب. نزيد عليها شوية فلفل كحل، ونحطها تعقد فوق النار. هاي البيشاميل تاعي ما عقدت، شوفوا معايا ها هو القوام تاعها. تجيني هكا ثقيل، هاي ثقيلة ما شوفوا لي ما فيها ni les grumeaux حتى حاجة. هنا مور ما طاب لي هذاك الدجاج زدت عليه حمرة très bien، زدت عليه deux morceaux de fromage، اللي عنده fromage fondu spécial يقدر يستعملو كيما les choses تاع شاف هاي فيه فروماج. دوكا نحطو فوق النار يذوب كي ولا لي هكا، نرمي عليه هذيك la béchamel. la farce تاعنا تقعد طرية. كيما راكم تشوفوا معايا قطعت لها شوية معدنوس اللي نخلطو معاها. كاين اللي يحب يزيد معاها زيتون خضر مقطع رقيق ثاني يجي بزاف بنين، انا ما يحبوهوليش الزيتون الاخضر، vraiment يجي بنينو. خلوها تبرد bien، ما كنت تشوفوا كيفاش راهي تتلاصق، تجيكم بزاف بنينه مفرجه vraiment. خلوها تبرد باش نديروها في البوراك تاعنا. لما بردت لي la farce تاعي تاع البوراك، نرابي عليها fromage cheddar ولا gruyère، انتي واش عندك. قد ما كان الفرماج تاعك بنين قد ما مليح. كما نعرفو البيشاميل تحب ال fromage. انا هنا ربيت عليها gruyère. نخلطها مليح. انا هنا حبيت ندير البوراك تاعي الصغير، خديت البوراك الورقة تاعي تاع الديول قسمتها على زوج كما راكم تشوفوا معايا. ناخذ مغرفه نغلق عليها هكا، نخدموها très bien. هنا كما راكم تشوفوا معايا نحاول البوراكه تاعي نحطها، نزيد واحدة اخرى معاكم. هايك لأنه أنا très bien نسويوها نزيروها مليح ونغلقو عليها. هاي نكملهم كامل ونولي معاكم. أنا استعملت هاد الماركة تاع جداتي بزاف هايلين عجبوني. ها هو البوراك تاعنا كي راهو تقلا. la quantité اللي درناها خاصنا 11 حبه. شوفوا كيفاش يخرج. خويا la farce تاعنا كيفاش معسله ما شاء الله.